هادي F3 او salon F3 في ال F10 او الصالون او البالكون تاعو هالك يطلعوا على les E. خدمة شابة. هاي الباب هادي الكوزينة هالك تاع F3. تخرج هنا طواقي تاع salle de bain toilette. ها البالكون هنا كيف كيف. ها طلع les E هاي خزرة شابة منا وين راح يديروا ال primaire والاخر. طاقة تاع الكوزينة هاي الخدمة كيفاش. افطروا افطروا. هذا الدوش، هذا الطواليت. هذه la chambre. شوفوا finalement صح بلاكار تاع F3 كبير على تاع ال F4. فيه 3 portes. ما شاء الله. وين يجي الشوفاج. وهاي la chambre الاخرى. بالبركة عليكم. هذه هي F3. هاي طاقة ليها. وهذا ال couloir. عاودو نوليو الباب ونخرجو.